احنا المبادرة هذه متاعنا من اهم الاشياء نحبوها مبادرة تجمع. ماناشي باش ندخلوا للسياسة باش نفرزوا، باش نقصيوا، باش نجمعوا، ولكن سنجمع حول رؤية مستقبليه. السياسة راهو مش فن المكر، السياسة قبل كل شيء مسؤوليه، السياسة رؤيه، السياسة اراده، السياسة تحليل. هذه السياسة بمعناها. واحنا اللي يجي يقول لك هذا سياسي وهذا سياسي لانه يعرف يضرب ويكسر واحد، شوف وين وصلنا، العباد تفدت. ديما في طريقه العمل نتاعنا نسبقوا الفعل على القول. هاكم شفتوا اللي يتكلموا ويوعدوا ما ينجزوش. الجيل اللي بناه البلاد هذه، اللي استثمر فينا احنا، في شبابنا وفي نسانا، اللي استثمر فينا باش اليوم نبقاو حاضرين لهنا وباش نوقفوا للبلاد، هذاك باش بناها. ما بناهاش بالمكر، بناها بالتخطيط، بناها بالرؤيه، بناها بال leadership، قيادة، اراده. اليوم دعوه لكل التونسيين كونه كل انسان يحس روحه المسؤول الاول في البلاد. التاريخ اليوم قاعدين نحاسبوا في التاريخ، ما تنساوش اللي التاريخ غدوه باش يحاسبنا وقاعد يغزر لنا، واحنا نحبوا ناخذوا موعد مع التاريخ بعزيمتنا، بصدقنا، بوطنيتنا، بوطنيتكم، بصدقكم. وان شاء الله عاشت تونس، عاشت الجمهورية، وعاش شعب تونس.